السلام عليكم. في العام 1900 في الولايات المتحدة الأمريكية كان هناك شخص يدعى جون مودي ينشر تقييمه الأول للسوق المالية، والذي أطلق عليه دليل مودي للأوراق المالية، وأنشأ شركة باسم جون مودي. وقدم هذا المنشور إحصائيات مفصلة تتعلق بأسهم وسندات المؤسسات المالية والوكالات الحكومية والتصنيع والتعدين والمرافق وشركات الأغذية، وحقق نجاحا مبكرا حيث بيعت أول نسخة مطبوعة في أول شهرين لها. اضطر مودي لبيع شركته عام 1907 بسبب نقص رأس المال، لكنه عاد في عام 1909 بأفكار جديدة واسم جديد لشركته، إنها شركة موديز كوربوريشن، حيث يعتبر جون مودي مخترع التصنيفات الائتمانية الحديثة. وبسبب متابعة الأفراد والشركات والدول لتصنيف موديز أصبح لها تأثير كبير في عالم الاقتصاد، وأدت لتشكيل شركات أخرى مختصة بالتصنيف الائتماني للدول. فما هو التصنيف الائتماني للدول؟ ما هي أشكاله وأهدافه؟ وهل لهذا التصنيف جوانب مظلمة؟ في الدقائق القادمة هذا ما سنتعرف عليه، وأيضا تأثيره على حياتنا. نحن نعيش في ظل عالم تحكمه قواعد الاقتصاد الرأسمالي بشكل عام، المبني في أحد أركانه على الاقتراض وتمويل مشاريع الأفراد والشركات والدول. وبالتالي نجد أن الديون كآلية لها أهمية كبرى، فهي التي تمول مشروعات الشركات والدول، وعليها تبنى الكثير من القرارات والاستراتيجيات الاقتصادية. ومن هنا وجدت الحاجة لتنظيم عالم الديون، فكانت أحد أهم المقتضيات لتحقيق هذا التنظيم هي الوقوف على إمكانيات المستدين وقدرته على السداد المنتظم الذي لا يربك السوق ويضمن حقوق الدائن. وغالبا ما تنشر وسائل الإعلام تقارير عن وكالات التصنيف الائتماني، ولا بد أن الجانب الأكثر أهمية بالنسبة للتصنيف الائتماني هو ما يتعلق بالدول، فعليه تترتب أوضاع إيجابية أو سلبية بالنسبة لتكلفة الاقتراض. فالتصنيف الائتماني للدول هي درجة معينة تظهر مدى قدرة دولة ما على سداد ديونها، ويرمز لدرجاتها بالأحرف A B C D. وسأوضح لكم أمر هام، هو أن الكثير من الناس يخطئ في تقدير عدد شركات التصنيف بسبب حيازة 3 شركات كبرى على نسبة ضخمة من سوق التصنيف الائتماني، لكن الحقيقة هي أنه يوجد قرابة 150 وكالة تصنيف ائتماني تعمل في أكثر من 32 دولة. ولكن هناك 3 وكالات بالتحديد يطلق عليها اسم الشركات ال3 الكبرى، وهي شركات أمريكية المنشأ اعتمدتها هيئة الأوراق المالية الأمريكية في عام 1975 كشركات ذات مصداقية تسيطر على تصنيف أكثر من 80% من إصدارات الدين حول العالم. هذه الشركات هي موديز كوربوريشن، مؤسسة موديز التي تحدثنا عنها سابقا، والتي تسيطر على ما يقارب 40% من سوق تقييم القدرة الائتمانية حول العالم. الشركة الثانية هي ستاندرد أند بورس، وهي نتاج لدمج شركتين، هم شركة بورس لمالكها هنري فارنبور، وشركة ستاندرد ستاتستكس لمالكها لوثر ليبليك، بدأت عملها الحالي عام 1941. والمؤسسة الثالثة مؤسسة فيتش للتصنيف، فيتش ريتنج، أسسها جون نولز فيتش في 24 ديسمبر 1913، وتسيطر على تصنيف 15% فقط من إصدارات الديون في العالم. للتصنيف الائتماني درجات يتم اعتمادها، يعني الدولة اللي تأخذ تصنيف AAA 3 مرات A لها كفاءة عالية وقدرة قوية على السداد، وهي أعلى درجة للتصنيف الائتماني. يندرج تحتها AA مرتين، مستوى جودة عالي ومخاطرة قليلة جدا. أما بالنسبة لأي وحدة معناها قدرة عالية على السداد مع مخاطرة قليلة. النوع الثاني بالنسبة للدولة اللي تأخذ تصنيف BBB 3 مرات B، يعني لديها قدرة كافية على الدفع
أما بالنسبة للتصنيف BB يعني احتمالية لسداد الدين مع مخاطرة. أما بالنسبة لبي وحدة يعني احتمالية لعدم السداد ومخاطرة عالية. الآن نروح على التصنيف الثالث اللي هو CCC 3 مرات C بمعنى احتمالية كبيرة لعدم السداد. تتضمن CC مرتين أعلى درجات المخاطرة وعدم الالتزام. أما بالنسبة لسي وحدة فهي قمة المخاطرة. بالنسبة للفئة الرابعة والتصنيف الأخير اللي هو دي وحدة هناك تعثر في السداد ويكون هناك مخاطر للإفلاس مثل لبنان. وأيضا تستخدم شركات التصنيف إضافة إلى الأحرف إشارة بلس أو ماينس زائد أو ناقص، وهي دلالة للنظرة المستقبلية للاستقرار. بلس تعني تصنيف مستقر أو متفائل زائد، أما الناقص ماينس تعني تصنيف غير مستقر وسلبي بالنسبة للمستقبل. طبعا رح نذكر لهذا العام 2022 دول ذات تصنيف الأعلى مثلا A 3 مرات A سويسرا وكندا، التصنيف B إيطاليا، التصنيف C السلفادور وعربيا تونس. الآن نروح على أهمية الحصول على تصنيف ائتماني عالي بالنسبة للدول. النقطة الأولى خفض مستوى الفائدة التي يتوجب دفعها بالنسبة للدول لما تقترض. النقطة الثانية زيادة عدد الدول والمستثمرين الذين يرغبون بتقديم الديون. كل ما ارتفع التصنيف زاد عدد الدول اللي راح تقدم الديون بفائدة منخفضة، وكل ما انخفض التصنيف الائتماني قل عدد الدول اللي حتقدم القروض، ولكن إذا قدمت قروض راح يكون فائدة عالية جدا. النقطة الثالثة القدرة على طلب الاقتراض في الحالات الطارئة بسرعة. خلينا نبسط الأمور. كلما ارتفع التصنيف الائتماني انخفض مستوى الفائدة على القروض، وكلما انخفض التصنيف الائتماني زاد سعر الفائدة، وبالتالي نكتشف أن هناك مخاطر لانخفاض هذا التصنيف الائتماني ينعكس سلبا على تقييم المؤسسات المالية وسوق الأوراق المالية والبنوك والمواطنين أيضا. يعني أنت كمواطن أيضا حيأثر على حياتك بشكل غير مباشر. كمثال على تأثير هذا على المواطنين بالنسبة لكم، أولا صعوبة الحصول على القروض إذا انخفض التصنيف الائتماني للدولة. النقطة الثانية ارتفاع نسبة الفوائد على الديون بسبب عدم القدرة على السداد. النقطة الثالثة ابتعاد المستثمرين المحليين والأجانب عن الدول ذات التصنيف المنخفض، طبعا أيضا هذا يأثر على السوق. النقطة الرابعة حتلجأ الدولة إلى إجراءات تقشفية قاسية تطال الدولة والمواطنين، كما أنه يهدد الفقراء والقطاع الصحي والقطاع التعليمي. ومثال على ذلك فخلال وباء كورونا ظهرت فجوة واسعة بين البلدان الغنية والفقيرة من حيث المبالغ التي تنفقها لمكافحة تأثير فيروس كورونا، وبالتالي انخفض الدعم بالنسبة للبنية التحتية للرعاية الصحية. فالدولة ذات التصنيف المنخفض قررت الحفاظ على استقرار تصنيفاتها الائتمانية وعدم الغرق بالديون، وتخلت عن دعم القطاع الصحي في تلك الفترة. بس يجينا سؤال، هل هناك حيادية لدى مؤسسات التصنيف الائتماني؟ من المهم جدا معرفة مدى ثقة ومصداقية هذه التصنيفات، حيث أثبتت بعض التصنيفات في بعض الأوقات أحيانا أنها كانت مسيسة وفق إرادة القوى الكبرى. مثلا في عام 2010 بعهد الرئيس الأمريكي باراك أوباما خفض تقرير مؤسسة ستاندردز أند بورس التصنيف الائتماني للولايات المتحدة الأمريكية، وهو ما أغضب أمريكا، وطالبت أمريكا الوكالة بسحب تقريرها خلال 24 ساعة. وفعلا تمت إعادة التصنيف الائتماني لأمريكا عند أعلى درجاته كما كانت A. على العكس من ذلك في عام 2018 بالنسبة لتركيا تم تخفيض تصنيفها الائتماني على الرغم من أدائها الاقتصادي الجيد، وذلك بسبب خلاف سياسي مع إدارة الرئيس دونالد ترامب. تكرر هذا الوضع مع نحو 9 دول أوروبية عند تفاقم الأزمة المالية لأوروبا بعد عام 2010، وهو ما دعا بعض الدول الأوروبية وعلى رأسها ألمانيا للتفكير في تأسيس وكالة تصنيف خاصة بأوروبا. هو ما حدث هذا العام مع بدء الحرب الروسية الأوكرانية، حيث قام الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة الأمريكية
بحظر تعامل شركات التصنيف الكبرى مع روسيا وعدم إصدار تصنيفات لها. وقالت المفوضية في بيان أن هذه العقوبات ستساهم بشكل أكبر في زيادة الضغط الاقتصادي على روسيا. وهدد الاتحاد الأوروبي شركات التصنيف الكبرى بفقدان رخصها للعمل في الاتحاد الأوروبي إذا خرقت الحظر. في الخاتمة، نزول التصنيف الائتماني لدولة ما لا يعني نهاية العالم، ولكن يجب معرفة سبب نزول أو انخفاض التصنيف الائتماني لهذه الدولة إلى مستوى C أو D. أحد أهم هذه الأسباب هي الفساد الحكومي والفساد الإداري لهذه الدول. ونضيف على ذلك وجود حكومات ليس لديها خطط وقدرة على التنمية والإبداع الاقتصادي، حيث يمكن القول وجود حكومة رشيدة ذات خطط اقتصادية حقيقية بعيداً عن الفساد وذات شفافية ولديها نظام اقتصادي حديث متطور كافي لتطوير مستوى الدولة الائتماني بشكل معقول. ولكن التغيير نحو الأفضل لا يأتي دائما من خلال الحكومات. هنا يأتي دور الشعوب بالإحساس بالمسؤولية والعمل على الوقوف بوجه الفاسدين أو الفاشلين. وبالتالي من خلال هذه المعلومات التي قدمناها أتمنى أنها ساعدتكم على فهم التصنيف الائتماني للدول، حيث أن وجود شعوب واعية وذات ثقافة عالية يساعد على إنشاء حكومات رشيدة وجيدة ومبدعة، وبالتالي تحسين الوضع الاقتصادي لأي دولة. نتمنى أن تكونوا استفدتم من هذه المعلومات، وأيضا إذا كانت لديكم تعليقات أو اقتراحات عن هذا الموضوع نسمعها في تعليقاتكم وسنجاوب عليها إن شاء الله. السلام عليكم.